كريستيانو رونالدو يعزي اللاعب العراقي في وفاة والده. مرحبا متابعينا، جديد بالقناة خلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. مبادرة كلش حلوة من النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو. البارحة بمقر نادي الشرطة قدم واجب العزاء للاعب فيصل جاسم بعد وفاة والده. طبعا الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. كلش حلوة الخطوة من كريستيانو رونالدو انه يعزي لاعب منافس له، مع انه كريستيانو اسم كلش كبير وفيصل يعني ما اعتقد يعني معروف عالميا مثله، بس مقدر الإنسانية وراح عزاه، مو مثل باقي الفرق أو الأندية ما حد إجا كلف نفسه عزاه مثل كريستيانو. شوفوا مرات أكو نجم بس تبقى إنسانيته وروحه كلش حلوة، يعني مو يقول لك الدون وطن والوطن لا يخان، ففعلا الدون يعني ثبت بهالموقف إنه هو كلش إنساني، وأنا فرحانة كلش، وأكيد الله يرحمه. يعني أنا فرحانة إنه هو سوى هاي الحركة، بس إنه أكيد إحنا حزينين على وفاة أبو فيصل جاسم، الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. شو رأيكم تصرف الدون؟ أنا كلش حبيته.